بمستغانم دائما عالجت المجموعة الإقليمية للدرك الوطني 8 قضايا للهجرة الغير الشرعية عبر البحر، تم من خلالها القبض على 5 أشخاص مدبرين لعمليات الهجرة، وحجز 5 قوارب محركة متفاوتة الأحجام والقوة، و5 مركبات. المراسلة لزميل تواتي بالعربي. في إطار تنفيذ مخطط عمل قائد المجموعة الإقليمية للدرك الوطني بمستغانم المتعلق بمحاربة ظاهرة الهجرة غير الشرعية عن طريق البحر، عالجت وحدات المجموعة الإقليمية للدرك الوطني بمستغانم 8 قضايا متعلقة بعملية الهجرة غير الشرعية عبر البحر، تم على إثرها توقيف 5 أشخاص مشتبه فيهم مدبرين، مع حجز 5 قوارب، 5 محركات، 5 مركبات، سترة للنجاة، بوصلة، 26 دلو مملوء بمادة البنزين. سوف يتم تقديم الموقوفين أمام الجهات القضائية المختصة فور الانتهاء من التحقيق. هذا وتبقى قنوات الاتصال بين الدرك الوطني والمواطنين مفتوحة 24 ساعة على 24 ساعة وطيلة أيام الأسبوع عبر الرقم الأخضر 1055 وموقع الشكاوي المسبقة ppgn.mdn.dz.